ما عندي حيوان لانه انا بحب الحيوانات، بس حيوان ما عندي، بس جاري عنده حيوانات بسينات وكلاب. طبعا ما عندي، مدامتي عندها شويه فوبيا مع انه الاولاد عندي انا صغير بتحب الحيوانات، بس مربى دجاج. لا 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 لا، بس ديوك حاطط. طلعوا ديوك جبناهم صيصان يلعبوا فيهم الاولاد، اخر شيء طلعوا ديوك. اكيد عندي حاليا بسينتين وكلبين، بتعامل معهم يعني كمخلوقات مثلنا وروح، بتعطيه الحنان بيعطيك الحنان، بتعطيه الاكل بدير باله عليك. طبعا اطباع مثل الانسان، في المهضوم، في اللي ورش، في هيك التنبل، يعني اطباع كيف الانسان اطباع، هن اطباع. اذا فكروا حيوانات كلها مثل بعض غلطانين، بلعبهم وبظهرهم وبيناموا حدي على التخت وكل شيء، وبياكلوا مني. يعني شو ما كنت عم باكل مش قفلهم بعطيهم وبياكلوا، بونسوك بتحس معك روح بالبيت. يعني بدهم شوي وبينطقوا، بيحاولوا يحكوك يتواصلوا معك كثير. يعني اذا كنت متعمق فيهم اكيد لا، اكيد ما فيني بقى، خلص صار جزء من حياتي، ما فيني اعيش بلاهم. انا دائما بلم البسينات اللي عندي، بلمهم من الشارع، بيكونوا صغار وعم بنووا وسخين، بلاقي العالم بتزيح عنهم، لا وجربين هيك، بطلع هيك. طب هيدا اذا اخذتها انت غسلتها بنظفها انا بطعميها، برجع فرجوني بطلع فيها عن جد هيدا هي اللي كانت قبل. لك ايه يا عمي، مروحه هيدي موسخه، مثل اذا انسان بالصحراء موسخ وتعبان ومقطوع، جيبه طعميه ولبسه وزبطه بصير مرتب. حيوان؟ ده لازم معنا. لا حيوان ولا شو بدي، الحيوانات بالبلد كلها أذى لإلي، عصفور، طير ايه، حمام ايه، اما حيوانات بس كلب قد ما اخذوا ابار وقد ما اعطونا ابار وضده تلقيح وضد شو بالنهايه في امراض يعني بدل حتى من وبره على الكنبايه على ما كله اذى. هيدا يلا بالاذن. عندي شغل ما فاضيلهم عصافير بالبيت. لا بس عندي مزرعه غنم انا. ايه والله هيدا كلب بس ما بيعض. هيدا كلب، لا هيدا هيك منظر اللي انا عندي حيوان. عندي حيوان بس اليف، هيدا ما بيعض. والله ليك انا بحب كثير الحيوانات، الكلاب والبسينات بالتحديد يعني، بس مش فاضي وقتي كومبلي كله شغل. بحب الكلاب كثير. ليك بضل الكلب وافي. لا ما بحبه، بحب بس العصافير. يا ما ناقصنا حيوانات، بالله ناقصنا حيوانات. تعرف كم حيوان في؟ قد ما فيك كموش. جبنا بسينة ضربت الولاد لأنه ما مطعمينها، بدك تركض يا دوب أنت بدك تاكل، ما عم تاكل، بدك طعميها للبسينة، وين بدها طعمون؟ أعطينا. يعني يا دوب البني آدم بهالبلد الحلو عم ياكل، بدك تجيب بسينة ولا كلب طعميه؟ ما بصير. لا ما بحب الحيوانات ابدا. يعني لنقول حسون كنار. بس هذا يعني صوته حلو، حيوانه ضعيف، علما انه عم نحجز له حريته، وهذا شيء خطأ. الله يعني خلقه طليق بالبرية، شو صار اسير. هيك شعوري، عن جد هيك شعوري. لا اقدر انا اعيش بعيش حيوان. انسانيه مش هون، مش بهالبلد. حيوانات ما بحب، الطيور بس، العصافير بس ما بحب انيهم، مشان ما احجز لهم حريتهم. خليه بالطبيعه، بنقي الطبيعه، بتسمع صوته الحلو والرنان، حسون بزقزق وحلو كتير. الشعب اللبناني كله بغار. يعني هلا اخر موضه انه الواحد يربي كلب ويمشي ويجر كلب، وتمشي على المناره الوحده وتجر كلب، علما موضه وغيره. مثل ما عم بقول لك هلا بغاروا كلياتهم على تركيا، كل العالم بتلاقي الطيارات مليانه رايحه جايه على تركيا. عرفت كيف؟ علما بده ابر، بده ادويه، بده اكل، بده ما فارق معهم. اللي ما بتجر كلب ما دي موديل. لا والله مرتي بتخاف من الحيوانات. انا بحب الحيوانات بس مرتي يعطيك العافيه بسقس كلب. بحب الاحساسين. لا بسينه على طول بلعبها للبسينه، بحب لعب البسينات الصغار، وعندي اولاد كثير بيحبوا البسينه. هي عن جد حنونه، بتضلها تحرك لو ضربتها وزعبتها بتضلها تتحركش فيك وتقرب لعندك وتعمل لك هيك. ما عندي، مرتي بتخاف من الحيوانات. بسينه، كلب، عصفور. شو الاخبار؟ كويسه؟ بسينه، عندي بسينه بحبها كثير، تعلقت فيها، بلعبها، طعميها، بشربها. ايه بتركض لي دغري مثل الولد الصغير. ايوه لونها بيضة وذنبها اسود ودينيها سود. هلا انا اذا بلاقي بسينه او بلاقي كلب او هذا بحط له اكل، مش بخاف منهم او شيء يعني، لا بس الواحد قد ما الله بيقدره لازم يعمل لي عمل خير للحيوان، مش بس البني ادم، الحيوان كمان له حق علينا، عشان هول بالنهايه حيوان وروح، مثل ما نحن روح وهن روح، واللي اعتنى لازم بالحيوان اكثر ما يعتني الانسان بنفسه، عشان هذا بيكتب اجر وحسنات. الله يخلينا
الله يرحم الشيخ رفيق، خلي له اولاده بجاه النبي يا رب طولنا عمره، نحن بندعي له بطولة العمر، بس بدنا هالحاله شوي انه تتحسن شوي. والله ما بربي شيء، بربي اولادي بس، ولا بسيني ولا بسيني ولا كلب ولا صيصان ولا ارنب. بحب اربي مثلا كلب صغير، مثلا كلب صغير. عندي حيوان، عندي بالطرقات حيوانات مش بالبيت. لا ما بيجوز، شو هذا شرعا ما بيجوز عنا. بحب اتفرج عليهم من بعيد بس بيعنوا لي طبعا روح هذه، بس انه بالبيت لا. اعوذ بالله ما في. شوف قفص يعني بالقفص فيه، شوف عصفور اتفرج طلع فيه، بتحس انت مثله يعني لو انا شعوري مثله شو بيصير فيه؟ بدك تحس مثله بالاول، بدي اروح مثل روحي. كيف بدي احطه بقفص؟ كيف بدي احطه بقفص؟ ليه بدي اضربه ببيت؟ ليه بدي اغسل بسيني مثلا؟ بيغسلوا البسان ليه؟ مشان ما يظهر برات البيت. انت معك خبرها؟ طيب ليه ما عم يرموا حياته، عم بيحرموه حياته، الظهر ما بيرجع، بيخصوه. ظلم هذا ضد الطبيعه. طعميه على الطريق ايه بيشفق عليه ايه برقب فيه، بس بالبيت احبسه. اقعد انت بالبيت 3 ايام بتجن. عندي 4 بسينات جوا، ما بحب اذيهم ولا يعني حدا يأذيهم، وانا بحسهم جزء منا. بناموا حد سمعان شو بسلامتك؟ حادث موسيقى انا. علي لفوق شوي ببين. رورو شو اسمه هاي؟ روي. رون. لا روي. هيدي الصغيرة، هي اسمها ريري. هي انتي. هذا وين؟ بناموا تحت جريه ضل ملقحي. شوف عينه، عين زرقاء وعين بيض. ما فينا نعيش بلا بسنات نحن، وعندي تحت بجنيني كمان. طبعا نحن بلا حيوانات ما بنعيش. فينا اصل بالقليل ليه؟ مثل الاولاد، اذا ما مثل الولد لشو تربي؟